واحد النهار ملي موسى كان كيسرح الغنم ديال نسيبو، شاف واحد الشجرة شاعلة فيها العافية ولكن ما كتحرقش، ومشى باش يشوف شنو كاين. وسمع موسى واحد الصوت كيعيط عليه من الشجرة وقال له: ما تقربش اكتر موسى، وحيد الصندالة ديالك حيت البلاصة اللي انت واقف فيها مقدسة. أنا الله إله جدودك إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ديك الساعة غطى موسى وجهه وخاف عند كيشوف الله ويموت. وقال له الله: أنا شفت كيفاش المصريين كيتعداو على الشعب ديالي وكيكرسوهم، وسمعت الغوات ديالهم من كترة عذابهم، وفكرت في الوعد ديالي اللي درتو مع إبراهيم باش نعطيهم الأرض اللي وعدتهم بها. داكشي علاش بغيت ننجيهم ونخرجهم من مصر ونديهم الأرض الخيرات، أرض الموعد. ودابا سير لعند فرعون وقل له يطلق شعبي. وقال له موسى: وشكون أنا حتى تصيفتني لعند فرعون؟ وقال له الله: أنا غادي نكون معاك، والنهار اللي تخرجوا من مصر اعبدوني في هاد الجبل. وقال له موسى: وملي نمشي لعند الشعب ونقول لهم إله جدودكم صيفتني، وإذا سولوني على سميتك شنو نقول لهم؟ قال له الله: قول لهم الإله اللي سميته أنا هو اللي صيفتني لعندكم. وقال له موسى: وإذا ما سمعوش لكلامي وما تيقونيش وقالوا لي ما هضرش معاك بالصح شنو ندير؟ وجاوبوا الله وقال له: شنو هاديك اللي في يدك يا موسى؟ قال له موسى: عصا. وقال له الله: سيبها. وفي ديك الوقت ولات العصا حية. وقال له الله: شدها. وشدها وولات عصا كما كانت. وقال له الله: دير هاد الشي باش يآمنوا باللي إله جدودهم ظهر ليك. وزاد عطاه الله معجزة أخرى وقال له: دخل يدك في جيبك وخرجها. ودار موسى كما قال الله، وغير دخل يده في جيبه وخرجها ولات كلها برص. وملي عاود دخلها وخرجها مشى البرص ورجعت يده كما كانت من قبل. وقال له الله: إذا درتي هاد المعجزات وما تيقوكش، عمر الماء من واد النيل وكبه في الأرض والماء غادي يولي دم. وقال له موسى: يا ربي انت عارف باللي أنا ما كنعرفش نعبر وعندي صعوبة في الكلام، صيفت شي واحد آخر. وقال له الله: أنا غادي نحط كلامي في فمك ونصيفت معاك خاك هارون وقل له الكلام اللي خاصك توصله للناس. موسى كان في القصر وولا سارح الغنم، كيفاش الله حول الفشل لخطة زوينة نجات الشعب كله. الخطة ديال الله كانت هي يحرر الشعب ديالو من العبودية اللي دامت 400 عام ويخرجهم من أرض مصر. في رأيك علاش الله اختار إنسان عادي وضعيف وعنده عوائق باش يدير هاد الحاجة العظيمة؟ في قصة موسى الله استعمل حاجة صعيبة في حياته باش ينجي شعبه. كيفاش تثق في الله وتخليه يملك على حياتك ويهتم بيك حتى في الأوقات الصعيبة؟